السلام عليكم، كي دايرين؟ مزيانين؟ نتمنى ان شاء الله يكون نهاركم مزيان. اليوم حضرت معكم ساندويشات بمقادير بساطين وتجيو رائعين واقتصاديين. كتشوفوا معايا هنايا ساندويشات مزيانين، رحلات. دابا الوقت ديال الصيف، انسان البحر، رحلات للدراري المدارس اللي باقي تعجبوهم تديو معاهم ساندويشات المدارس، تجيو مزيانين وفي المستوى بمقادير موجودين وبساطين. انا شاركت معكم هاد المقادير درت انا، وكل واحد وحسب الطريقه تيبغي يدير. دابا بسم الله نبداو الطريقه ديال التحضير والمقادير مع بعضياتنا. بسم الله. المقادير اللي غنستعمل معكم اليوم، الخبيزات اللي غنعمرهم، عندي خبيزات بهذا الشكل. انا عندي هادو اللي غنستعمل، نتوما اي خبيزات اللي عندكم هذا الشكل، اي نوع ديال الخبز اللي عندكم غتستعملوا. عندي فورماج مربعات، عندي الزيتون مقطع، تقدروا تستعملوا اي زيتون عندكم. عندي كاشير مقطع، عندي التون، عندي سوليس، عندي الخس، عندي البيض مسلوق. هادو هما المكونات اللي غنستعملو اليوم في الساندويشات ديالنا. مكونات بساطين، اي واحد تعجبوهم، مقادير بساطين هكا الدراري دابا الوقت ديال الصيف، البحوره، رحلات. عندي معكم واحد الساندويشات بمقادير بساط كي تشوفوا معايا هنايا. هانتوما بهاد الطريقه. دابا انا فتحت الخبز بهذا الشكل كي تشوفوا معايا. غنبدا نعمر معاكم وتشوفوا تحتهم كاملين بهذا الشكل. دابا نبداو بسم الله الطريقه. اول حاجه نبداو ندير اتون بهذا الشكل. انا غنوريكم غير الطريقه ديالي بسيطه، وكل واحد كيفاش يبغي يدير الاشكال باش يبغي يعمر. انا غنشارك معكم وصافي بعض الوصفات ديالي بسيطه، ومنها واحد يوري لواحد، واحد يشجع واحد. تنشكركم بزاف. هانتوما ودابا نقطعوا البيض. بهذا الشكل. ودابا الخس، كاشير، وفرماج مربع اختياري. ما تيبغيش ما عندوش ما متوفرش يدير فرماج محكوك، كل واحد والاختياري ديالو باش يجي اللي بغا. وهذا تيجي زوين في الساندويشات وصافي. زوين هكا الانسان دابا في الصيف تيجي مزيان. هانتوما بهذا الشكل. ودابا ندير لاصوص اختياري، اللي ما بغاش يدير لاصوص يدير مايونيز، كل واحد وكيفاش. ما بغاش يدير نهائيا ما يديرش، وانتوما الاختياري ديالكم. هانتوما بهذا الشكل. هانتوما انا غنزيد معكم واحد الطريقه الاخرى غنعمر عاود وتشوفوا معايا. نعاود معكم تنشارك معكم غير الطريقه البسيطه ديالي، وانتوما الاختياري كل واحد كيفاش بغى يدير الطريقه ديال التعمير. هانتوما الساندويشات تينفعوا في هذا الوقت ديال الحراره والصيف. بعدين تيمشي الرحلات، تيمشي البحوره، تيبغي يدير شي حاجه بسيطه واقتصاديه. حسن ما يشري متوفر مجهز كلشي، تيوجد في دارو احسن حاجه. هانتوما بهذه الطريقه. هانتوما ندير لاصوص. ما بغيتش ندير مايونيز، بغيت ندير غير لاصوص بهذا الشكل. دابا انا غنكمل هذه الطريقه كامله ونجي نكمل معكم. هانتوما النهايه مثاليه الساندويشات ديالنا هذه الطريقه كيفاش طلعوا تيجيو رائعين في المستوى كي تشوفوا معايا هنايا. ساندويشات راقيين وبسيطين كي شفتوا معايا، مقادير بساطين. ونتمنى ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو درت معكم. فيديو بسيط واي واحد تعرف يدير ساندويشات، غير انا بغيت نشارك معكم الطريقه ديالي تندير بها الساندويشات ديال الصيف ديال هذا الوقت اللي تمشي شي رحله للبحر، تنفعوا الدراري المدرسه تيهزوهم معاهم لاي حاجه بساطين. هكا الانسان تيبغي يديرهم في العشيه، هكا تيبغي يدير معاهم الغدا مع شي طبق هكا ديال الشلاضه، تيبغي يوجدهم للغدا. كل واحد وكيفاش يبغي يدير الطريقه فوقاش يبغي يستعملهم.
ونتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو عجبكم ويكون في المستوى ديالكم، ونتمنى التشجيع ديالكم في القناه ديالي. وتنشكر الناس القدامين والناس الجدادين دخلوا عندي القناه، تنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم وعلى التعاليق ديالكم، تخليوني نحس بان تتشجعوني تزيدوا لي القدام. تنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم، شكرا جزيلا. واي واحد بغى اي حاجه اي سؤال نتمنى ان شاء الله يخلي لي في التعليق، وانا على التواصل دائما تنض على التعاليق ديالكم. تنشكركم بزاف على المتابعه ديالكم والتعاليق ديالكم، ديما تخليوني نزيد القدام. شكرا لكم بزاف على المشاهدات ديالكم. اللي بغى اي سؤال اي حاجه بغى شي وصفه نديرها له اي شي حاجه مرحبا بكم، انا ديما على التواصل معكم. تنشكركم بزاف ونتمنى ان شاء الله يكون نهار دوزتوه معايا مزيان. الى اللقاء في الفيديوهات اللاحقه ان شاء الله، وتشوفوا معايا اي جديد بغيتو ان شاء الله. الى اللقاء.